تشهد الرباط عاصمة المغرب الثقافية ومدينة الأنوار تحولات جذرية في مجال المشاريع التنموية والبنى التحتية. هذه التحولات إلى رفع مكانة العاصمة إلى مصاف الحواضر العالمية وتحديثها بشكل شامل وتعزيز مكانة المملكة كوجهة سياحية مميزة، كما تستعد المملكة للاستحقاقات الرياضية الكبرى التي ستقام فيها، وذلك ضمن إطار رؤية 2030. لهذا السبب اخترت أن أقوم بعمل هذا الفيديو لنستكشف معا أكبر 20 مشروعا في الرباط التي سيتم إنشاؤها قبل سنة 2030. كل هذا سوف نتعرف عليه في هذا الفيديو، ولكن لا تنسى أن تدعمنا بالإعجاب والاشتراك في القناة. هيا بنا. في المرتبة 19 تتقدم أشغال بناء المركز الاستشفائي الجامعي ابن سينا الجديد في مدينة الرباط بسرعة كبيرة. سيكون المركز الجديد عبارة عن برج استشفائي بارتفاع 33 طابقا، وستصل تكلفة بناء المستشفى العمومي إلى 653 مليار سنتيم، وبسعة إجمالية تبلغ 1044 سريرا. سيبلغ ارتفاع البرج نحو 140 مترا، وسيتكون من طابق أرضي و33 طابقا مع طابقين سفليين، إضافة إلى قطب طبي وتقني يتألف من 5 طوابق مع 3 طوابق سفلية. سيضم المشروع أيضا برجا من 11 طابقا مع 3 طوابق سفلية مخصصا للعصبة الوطنية لمقاومة أمراض القلب والشرايين، ومركزا للمؤتمرات ومركزا للتكوين والتدريب. في المرتبة 18 ينتظر سكان الرباط وسلا بفارغ الصبر تشييد جسر خاص بالمشاة على نهر أبي رقراق بجانب برج محمد السادس، نظرا لأهمية الجسر الجديد في تسهيل عملية الربط بين الضفتين. وقد انطلقت الأشغال في الجسر الذي سيشيد بتكلفة 7.8 مليار سنتيم، ويبلغ طوله 273 مترا. حددت مدة الأشغال في 14 شهرا، وسيكون جسر المشاة نقلة نوعية لمدينة الرباط، حيث سيزيد من إشعاعها السياحي ويساهم في تسهيل العبور بين المنطقتين وتجنب استخدام القوارب التي يخشى البعض ركوبها. في المرتبة 17 تمت المصادقة رسميا على مشروع القطار الجهوي السريع في المناطق التي تمثل قلب المملكة. يعتزم المغرب تعزيز خط القطار السريع بخط الجهوي آخر يتمثل في خط القطار الجهوي السريع في جهتي الرباط القنيطرة وجهة الدار البيضاء. سيمتد الخط الأول من القنيطرة إلى الصخيرات مرورا بمدن والرباط، حيث ستوفر الخدمة السككية رحلة كل 15 دقيقة وحوالي 40 محطة. أكد المدير العام للمكتب الوطني للسكك الحديدية أن المشروع سيكون له وقع سوسيو اقتصادي جد هام، وسيمكن من تحرير الشبكة الحالية في المحاور المكتظة من خلال تأهيلها وتطوير نقل القرب في الحواضر الكبرى. في المرتبة 16 تتواصل الأشغال لتشييد المحطة الجوية الجديدة لمطار الرباط سلا بتكلفة تفوق 160 مليار سنتيم، بهدف مواكبة النمو المتزايد لحركة المسافرين والطفرة السوسيو اقتصادية التي تعرفها جهة الرباط. سلا القنيطرة ينسجم المشروع تماما مع أهداف برنامج الرباط مدينة الأنوار، حيث سيساهم في تعزيز الوجهة السياحية للعاصمة ورفع الطاقة الاستيعابية السنوية للمطار إلى 4 ملايين مسافر، عوض 1.5 مليون حاليا. في المرتبة 15 سيتم تشييد مشروع موروكومول في مدينة الرباط بالقرب من برج محمد السادس والمسرح الكبير بتكلفة 110 ملايين دولار على مساحة تقارب 100,000 متر مربع. تتولى مجموعة أوكسيل لصاحبتها سلوى أخنوش وشركة وصال كابيتال المشرفة على مشروع وصال أبي رقراق في العاصمة الإشراف على هذا المشروع الكبير. يمتد موروكو مول على مساحة تقدر ب6 هكتارات، ويتوقع أن يوفر 3000 منصب شغل مباشر وغير مباشر، وسيحتضن أكثر من 200 علامة تجارية فاخرة، بالإضافة إلى المطاعم والمرافق الترفيهية. في المرتبة 14 قال محمد عبد الجليل وزير النقل واللوجستيك إن مشروع إنجاز الخط الفائق السرعة TGV الرابط بين الرباط وفاس هو ضمن المشاريع المدرجة في المخطط الوطني للسكك الحديدية. وقد قام المكتب الوطني للسكك الحديدية في مرحلة أولى للمشروع بالدراسات التمهيدية للخط الفائق السرعة بين الرباط ومكناس عبر الخميسات. وأضاف الوزير في جوابه على سؤال في البرلمان حول تصور الوزارة لإنشاء الخط الفائق السرعة بين الرباط وفاس أن الدراسة تشمل الجدوى ودراسة التأثير البيئي والاجتماعي للمشروع ودراسة توقعات حركة نقل المسافرين والبضائع خلال سنوات استغلال هذا الخط، بالإضافة إلى المردود السوسيو اقتصادي. في المرتبة 13 ستتعزز مدينة الرباط بمحطة قطارات جديدة بمواصفات عالية في حي الرياض وسط العاصمة، حيث ستكون هذه المحطة المخصصة للقطارات فائقة السرعة البراق الثالثة من نوعها بعد محطتي الرباط المدينة والرباط أكدال
خصص المكتب غلافا ماليا بلغ 840 ألف درهم لإنجاز الدراسات الفنية المتعلقة بهذه المحطة وفق أجل زمني لا يتعدى 27 شهرا، ومن المرتقب أن تكون المحطة الجديدة جاهزة قبل موعد احتضان المملكة لمنافسات كأس العالم 2030. في المرتبة الثانية عشرة. بعد توقف الأعمال لسنوات بسبب الخلل المسجل في المظهر الخارجي لمحطة القطار الرباط المدينة والذي أثار تحفظات من منظمة اليونسكو، قرر المكتب الوطني للسكك الحديدية استئناف الأشغال في المحطة. ستتولى شركة هندسية جديدة متابعة المشروع، وستتم إدخال تعديلات مهمة على الشكل الخارجي للمحطة بطريقة تحافظ على المحيط الخارجي للأسوار والطابع التاريخي للمنطقة. في المرتبة الحادية عشرة. ابتدت رسميا الأشغال في موقع بناء مشروع ملعب الهوكي الجديد في مدينة الرباط. تعتبر قاعة الهوكي التي سيتم تشييدها في الرباط الأكبر على المستوى القاري، إذ ينتظر أن تشمل عددا كبيرا من المقاعد المخصصة للجماهير المهتمة بمتابعة اللعبة. وأفادت مصادر موثوقة بأن قاعة هوكي الجليد التي سيتم تشييدها ستستجيب لدفتر تحملات الاتحاد الدولي لهوكي، مما سيتيح إمكانية تنظيم مباريات دولية على أرضيتها. في المرتبة العاشرة. تم الشروع رسميا في أشغال بناء فندق روية المنصور على ضفاف نهر أبي رقراق من جهة العاصمة الرباط. باشرت الشركات المكلفة ببناء الفندق، خاصة شركة بوي الفرنسية، بتسييج وتثبيت الموقع الذي سيجاور المسرح الكبير للرباط وبرج محمد السادس. من المتوقع أن يكون الفندق جاهزا خلال 3 سنوات، وسيعزز هذا الفندق الفاخر الطاقة الاستيعابية الفندقية بالعاصمة الرباط، حيث سترتفع فئة الفنادق المصنفة من 5 نجوم بشكل كبير. في المرتبة التاسعة. أطلق المكتب الوطني للسكك الحديدية مؤخرا مناقصة لإنجاز مشروع نفق للسكك الحديدية بالعاصمة الرباط بميزانية إجمالية تقدر ب192